مريتي بيها مقصره فيكي دلوقتي، فرص ضيعتيها من ايدك، حكيتي انت بتقعدي تقولي اه يا هنديه لو كنت عملتي كذا كان وضعي يختلف معاكي خالص. عمري ما ندمت، لان انا بحس ان ده قدر ربنا. اوعي تقولي اه هو من مخنا طبعا ومخنا اللي بيوصلنا لكده، لان ربنا ما بيعملش غير كل خير، لكن قدر والله مكتوب لك في اللوح المحفوظ من ساعه ما تولدي لغايه ما تموتي. الفن اختلف عن زمان، الفنانين اختلفوا عن زمان. انا ما اقدرش اقول لك اه ولا، لان انا ما بتعاملش معاهم فما اعرفش، ما اعرفش تفاصيل. تقعدي كده زينا على الموبايل تفتحي الاكونت بتاعك تشوفي اخبار الفنانة الفلانية متخانقة مع الفنانة الفلانية، فلان خصم فلان، حصل موقف كذا، زي اي متلقي. هو بس في حاجة دلوقتي مؤخرا شيرين، يعني شيرين احنا يعني شيرين ترضعت يعني انا عايزة اقول لك شيرين ليها جمهور كبير قوي والناس بتحبها قوي، وانا من معجبينها جدا، ولكن يا ريت ما تتكلمش في المايك، يا ريت ما تقولش والله صعب اللي قالته، ان بيادت جيشنا احنا على راسنا، بيادت الجيش المصري على راسي، ليه بيادت جيش تاني على راسي يعني ليه؟ وقولي يا ستي بيادت جيش التاني على راسك برضو، بس مصر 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 المناره. أيوة مصر ام الدنيا، مصر مناره، ده ربنا قال في كتابه العزيز جند مصر دول من خير اجناد الارض. ازاي يا ستي ما بقولكيش انت يعني كل واحده فيهم زي برضو الاصاله اللي طالعه برضو بتقولك تاريخي تاريخك ومصر يا جماعه، ده احنا بانوراما، ده انتوا صباح الفنانه مع حز الالقاب ما تعرفتش لما جت عندنا، هي كانت مشهوره ببلدها وزي الفل وعلى راسنا من فوق، ما اتشهرتش لما جت عندنا. وائل جسار ما اتشهرش لما جه عندنا، سميره سعيد ما اتشهرتش لما جت عندنا، وغيرهم وغيرهم وغيرهم، وكل الممثلات والممثلين اللي هم التقال قوي. بس بتحتضن الفن كله، احنا بانوراما كبيره، بانوراما. ازاي تقولي ان تاريخي كله يعني مش منطق، مش منطق والله. عشتي هنديه؟ لا دي حقيقه احنا لولا الجيش المصري احنا كنا زمان ضيعنا، يعني لولا الرئيس عبد الفتاح السيسي احنا كنا ضعنا. فلا يبقى قولي يا ستي جزمه الدنيا على دماغك، انا ما بقللش من اي حد، لا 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 كلهم اخواتنا وحبايبنا، اكيد بنعتز بجنسيتك، لكن جنسيتك انت بلدي، بلدك، والتانيه اللي تاريخها كله في مصر، يعني يا اصاله انا يعني انا من معجبين، بس يعني تاريخك كله في مصر، يعني اغانيكي كلها ملحنين كلهم مصريين، شعراء كلهم مصريين، وبعدين طلعت تقولي لي يا ستي السعوديه على راسنا من فوق، وشعب شقيق وكلهم اشقاء وكلهم بنحبهم وبنحب شعبهم وبنحب كل اللي ما فيهم، بس مش لدرجه ان انا يعني اجهد فضل مصر، لا ما تجهديش حق مصر وفضل مصر عليكي. ليكي احلام